لكم فيش يا هلا والله. طيب يا جماعه، من كام يوم طلعت واحده كويتيه اسمها شروق، طلعت في نيتها ان هي تكيد المراه الفرعونيه او تعايرها بالفول والطعميه. تظلي مصريه، سعدتي نزلتي مصريه، بياعة فول وطعميه. تفاهه قوي، ولكن مش كل الشعب الكويتي. في كل بلد دايما معروف ان بيكون فيها الحلو وفيها الوحش، فمش هناخد واحد بذنب شعب كامل، لا، كل واحد بيشيل شيلته. ولكن بعد ما انتشر المعايره اللي هي بتعيرها المفروض المصريين وان هم يتضايقوا، يعني لما يسمعوا الكلام ده المفروض دمهم يتحرق، مش يروحوا يعملوا عليه. تظلي مصريه، سعدتي نزلتي مصريه، بياعة فول وطعميه. طب يا ترى مين شروق الكويتيه دي اللي بتعف المصريين وشكلهم؟ حاولت ادور لكم على الفيديو كتير لكن مش موجود منه غير الصوت، لكن جبت لكم شكلها اهي. فانا جبت واحده مقربه ليها شويه. تظلي مصريه، سعدتي نزلتي مصريه، والله فيهم شبه من بعض. لو اوريكم الشكل الحقيقي اهو، بياعة فول وطعميه. بعرف اشبه ولا لا؟ سعدتي نزلتي مصريه. ولكن مالها المصريه؟ يعني انت بتعيبي في ايه؟ ماله الانتاج المصري؟ اهو ماله الانتاج المصري؟ اهو ماله؟ قمر دي ولا مش قمر؟ ايه الطعم دي؟ امشي خلاص اقعدي معايا. اهو ماله الانتاج المصري زي القمر اهو. تعال. ولكن يا باشا قبل ما نبدا صلي على النبي وحط لايك الفيديو، اشترك في القناه، فعل الجرس، وروح تابعنا على الانستجرام وخلينا نبدا. بياعة فول وطعميه. خد الكبيره بقى. يا في وشي. دين ده كله من لايف في لعبه بيلعبوها على التيك توك. لعبت مع مصريه راحت غلبها، فراحت رد عليها الرد ده. سعدتي نزلتي مصريه، بياعة فول وطعميه. حتى عيش تاكلين. العيش اما ما ناكلش عيش؟ طيب انا مش حتى عيش تاكلين. عيش تاكلين. وطبعا بعد ما المراه الفرعونيه سمعت الكلام دوت، راح جالها الرد من احدهم. شوفوا. انت مصريه، لا تنسي انك مصريه، طلعتي نزلتي مصريه، حفيدة نفرتيت الأصلية، احتار في جمالك نص الكرة الأرضية، قلدوك وسرقوا تراثك دول عسل. وطبعا بعد ما جالها الرد دوت ما اتكلمتش ولا عملت اي حاجه. دين اتمسح الفيديو. لكن بعد ايه؟ تظلي مصريه، تظلي مصريه، سعدتي نزلتي مصريه، بياعة فول وطعميه. وزودي عليها كشري وملوخيه. عشان يبقى باقي الاكل. هم المفروض هنا كانت قصدها ان هي تكيدهم او ان هي تحرق دمهم باكلهم. يعني انا اول مره اشوف حد بيعاير حد باكل بجد والله. لكن هم اتضايقوا ابدا، عملوها ترند وبقى يعملوا عليها فيديوهات، والفيديوهات حلوه. تظلي مصريه، سعدتي نزلتي مصريه، بياعة فول وطعميه. دي هنا عاملاها في الهرم يعني عشان خاطر حاجه من تراث مصر والجو ده. توقعوا يا جدعان ان انا عمري ما رحت الهرم، او متهيألي مره وانا صغير، متهيألي، لكن ما رحتوش كتير يعني. وانا كبير كده ما رحتوش عشان بشوفه كل يوم. يعني ايه اللي هيخليني ادخل البوابه واشوف؟ ما هو كده كده قدامي. فمين بالي اللي بعده؟ تظلي مصريه، تظلي مصريه، سعدتي نزلتي مصريه، بياعة فول وطعميه. كياده. كيادين والله على الترند ده. حلوه الفيديوهات بتاعت النهارده، انا متفائل. خلينا نخش على الفيديوهات بتاعتنا. كي تبعت لك فيديو وتقول لك انا اللي لابسه اصفر. ايه كل البنات دي؟ ايه كل ده؟ ما كنتيش بعتيه افضل. في دايما مجموعه من البنات يحبوا يصوروا معاهم اصحاب، عشان دايما بيكون في اعتقادها ان هي اجمد واحده فيهم، احلى واحده فيهم. لكن اللي انت ما تعرفوش لو هم احلى منك هيصرف نظر عنك. اتقلي شويه حتى لما يحبك، لكن التصرف وحش. اللي بعده، اللي بتحبها اتجوزت. خسرت اقرب شخص ليك لما تقول افيه قدام ناس كتير وما يضحكش. وفد مليون سهم في قلبي وبتول بالاوجاع. ده شعور يا جماعه معاكم. دايما بقول لكم نكت وانتم ما بتضحكوش. انا مش عارف بتتفرجوا عليا ليه. ما ندري. اللي بعده، بيعشقوا ان تعصر ليمون قدامهم. انا انصدمت من هي المعلومه. ده انا حياتي كلها تبقى ليمون في ليمون. ده في كل فيديو اعصر ليمونتين. الفيديوهات الجايه هنجيب ليمون بدل الميه. اللي بعده، انفرع جيتك بقنابل وهتغلب وتخش السحل. ما بنتهديش احنا بنسد وبس الديش. احنا يا ابني كتير ما تعيد من يومنا مشاغبين.
ما بنعطلش احنا نفعل وما بنقولش، لو جاي تاكل هنا ما تاكلش، ومن زمان راكبين. عايزين فرح يا جدعان، محدش عنده فرح يعزمني. لو عاملين جاتو والجو ده جو الارديحي دوت محدش يعزمني ولا شح. اللي بعده طول عمرك ذكر من يومك. داخل طالع طالع خارج خارج، هقفل مناخير ومخارج لما بكبر. رجع يضرب من جديد. يا ريت انا عايزه يعمل لنا فيديوهات اللي هو فيديوهات الاكشن وكده، كانت جامده والله. لكن هو هنا يعني بيعرف عن نفسه وكده يعني. داخل طالع طالع خارج خارج، هقفل مناخير ومخارج لما بكبر جسمي كافر، اسمراني لوني ماليش منافس. عاش. اللي بعده لما تسافر عشان تكون نفسك وهي تتجوز وترجع تتجوز بنتها. وات؟ ابو باباكي دخلوا ايه بالموضوع؟ زوجتي بقول لك هي حاربت الدنيا كلها عشان خاطرك وبعدت عن اهلها حتى عشان خاطرك. ما انا كان قصدي على كده، بس دي حاجه غصب عننا بقى. دي انا حبيتها وهي حبتني، فخلاص اخترنا بعض. الموضوع على قد ما هو معمول مضحك على قد ما هو ما يضحكش، لكن كل واحد حر. اللي بعده ايه يا اخواتي وحبايبي، بعد نجاح اغنيه رني رني والناس كلها حبت الاغنيه، انا طبعا فرحان ان الاغنيه نجحت والحمد لله. طبعا عشان نجحت يعني، وحبيت اقولها تاني للناس عشان الناس حبتها، واي حاجه تحبوها تحت امركم. رني رني يعني معاش رصيد ولا ايه؟ ما تشحن كارت فكه. واحده بقى عشان خالة ام كلثوم بقى، عشان بصوا الحته اللي جايه دي. خالة ام كلثوم واقفه بالجرجير على راسه. واقفه بتبيع حرنكش على جنب. رني الله على الابداع ده، لما ما يكونش معاه رصيد وانت تقعد تغني لها كده. رني مش هفتح عليك. رني اغنيه روعه. اللي بعده ماذا ستكتب لو انت المقصود يقرا. نوقف. ما زلنا في قلوبكم ام الزلة. طب نشوف اللي بعده. بربك بادر. لا مش هبادر. انت تبادري. انا مش هبادر. ليه؟ لان انا مش انا اللي غلطان. لو انا اللي غلطان يبقى انت اللي تبادر. لو انت مش غلطان لا مش هبادر. لو الواحد هيموت كده ومش قادر يعيش ومش قادر يتنفس برضه لا. واللي بعده تحسسك ان هي مش شايفاك اصلا ولا انت في دماغها. عادي، وانا مش شايفك وهعرف غيرك. ايه الحياه ما بتقفش على حد. اللي بعده Let's see the beauty of Arabic men. دي واحده يا جماعه اجنبيه بتعمل على الفيكتور اللي مشهور ده. Let's see the beauty of Arabic men's. Iraq. No. 10. ايه ليه؟ 10. Egypt. أنا بحبك مصري. أنا قلبي مصري. Of course واحد. Of course. البنت دي بتفهم. جدع بنت. لكن اخواتنا العراقيين برضه يعني ما كلنا واحد وايد واحده. لكن كملي. إيران لا. No, I don't like 9. Turkey. I'm Turkish of course. This normally number 1. شفتوا يا مصريين؟ البنات اللي بتقعد تقول التراكو احلى اهو، دول بيفهموا عشان اجانب. حطت التركي الثاني واحنا الاول عشان تعرفوا ان احنا الرجال مستهدفين من كل نساء العالم. انت اوحش واحد شفته عينيا. تعرفوا قيمه الفرعون ما كدبتش ياسمين. كتاف الراجل بالدنيا. بعدين يفرق ايه اهو لو جبت مهند اهو يفرق ايه اهو. عينه ملونه انا عيني مش ملونه. وبعدين يا هبله لما تعرفي حد يكون بالحلاوه ديت هيكون احلى منك، فانت تاخديه تبقى انت احلى منه. انت فاهمه بالي؟ يعني لما تيجوا انتوا الاثنين تمشوا جنب بعض ولا تتصوروا حتى ما حدش يقول لك ده احلى منك، تبقى انت اللي احلى منه. فاهمه بالي؟ وبعدين الراجل مش بالشكل على فكره، يعني اهم حاجه جيبه، وانا جيبي فاضي. كاميرا يا بابا. امال ايه؟ اللي بعده مسكت ايده فاتكسف. اعمل ايه؟ ده كده متربي. يعني اطمني، لا داعي للتريقه. بتتريقي ليه انت؟ والتانيه بتضحك قوي. انهي ايد؟ اليمين ولا الشمال؟ يعني هتفرق معاكي في ايه يعني؟ استغفر الله العظيم. يعني مش عاجبهم الشاب المحترم اللي كحالاتي اللي عمره ما لمس ايد بنت ولا خرج مع واحده ولا كلم واحده في تليفون ولا عمر عيني جت في عين واحده. ليه؟ لان دايما بقول لا محدش يلمسك قبل الجواز. كفو. امال انتوا فاكرين ايه؟ محدش يمسك ايدي غير لما تتجوزيني امسكي ايدي، غير كده لا. يعني الادب، يعني التربيه، يعني الاخلاق. اللي بعده حبيبي بيروح الجيم عشان يحميني. هو في الجيم
ده شكله الواد اللي كان مع البت اللي كسف المسكين. شكله هو ده اللي كانوا بيتكلموا عليه، لكن ما علينا. اللي بعده. مساء الخير، اللي خلقه ضيق او ضغطه بيعلى بسرعه يتفضل يطلع بره الفيديو. انا ضغطي بيعلى جدا. اللي بعده. اخيرا البت اللي معجب بيها دخلتني كلوز فريندز. يس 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 يس. مين ده؟ يا رب يطلع اخوها. طلعت مرتبطه. لا حلو. اللي بعده. لما تعرف ان جرام الذهب وصل 3300 وتلاقيها بتقول لك يلا نشتري الشبكه. انا سؤالي دلوقتي، تقدري تستغني عن ستايل اللبس اللي انت بتلبسيه ده؟ لا. اوكي خلاص. خلاص ايه؟ خلص الكلام. ايوه كده. بس كده هو ده الحل. ايه فاكره نفسك هتخطبها يا هيفاء وهبي؟ ايه الكلام الفارغ ده؟ تسمعي الكلام يا بلاش، هنقعد ننهد في بعض. اللي بعده. انا ما بستحملش اسمع بس، يعني مش توجه لي كلام، اسمع بس. بنت بتقول قدامي يا اسطى وقشطه. ايوه انت بيئه بجد، انت مش سواق ميكروباص، انت عندك عربيه كارو وحمار راكنه وتحت. والله جدع. يا اسطى ايه يا اسطى؟ ايه يا بيئه؟ ايه يا بيئه؟ اديله يا ارنوبي حاجه. ايوه بيئه قوي. يا بيئه يا سفاج، عليك لعنه الكوكو ولا اني سامحوكو مع الكلام اللي الواحد بيسمعه ده. اللي بعده. انا ست مصريه بحب الفول والطعميه والفسيخ والملوخيه والكشري والتقليه عشان يبقى بالك. مالك انت يا كويتيه، معروفه بجدعنتي يا وليه، وعندي اثار تاريخيه. ده بتردح لها. اثار تاريخيه تقف ليها دول عظمى، تضرب سلام وتحيه. الله عليك شاعرة، لو حطوا الموضوع في دماغهم مبدعين. اللي بعده. لما يفكر يقول لي كلام حلو. بحبك يا جاموسي، بحبك يا اغلى حاجه شافتها عيون، يا ام العيال انت يا بونبوني، انا ايوه في بنات بيحبوني بس بموت فيك، دلوعتي انت اللي نسيت الدنيا معاه، اللي دايب في غرام حب الصبر من قلبه يقول يا رب يخليك. وبكده يا باشا وصلنا لنهايه الفيديو. اشوفك على الفيديو الجاي. Goodbye bro. Goodbye bro. Goodbye bro. Goodbye bro. Goodbye bro.